السلام عليكم ورحمة الله. اسمي جمال الشرفي، سائق بشركة ألزا النقل الحضري بمدينة طنجة. بما يناهز تقريبا 10 سنوات من العمل. آه، تجربتي مع ألزا كانت في الحقيقة تجربة جد مؤسفة في الحقيقة، حيث بعد محاولة تأسيس مكتب نقابي التابع للمكتب الوطني للشغل، وبعد تأسيس هذا المكتب بما يناهز تقريبا شهر، تفاجأنا جميعا بطردي بطريقة تعسفية من طرف إدارة شركة ألزا بطنجة. وتم تلفيق 3 تهم لي، وهي تهم في الحقيقة تهم خيالية، أو يمكن أن نقول تهم غبية. فكما قلت، بعد شهر من تكوين مكتب نقابي تابع للمكتب الوطني للشغل، تم طردي من الشركة. طبعا كانت صدمة في الحقيقة للجميع، لجميع الزملاء في العمل بالشركة. كانت صدمة لي شخصيا، كوني العمل طبعا عملي هو مصدر رزقي الوحيد، وكما يعلم الجميع الحالة التي تعرفها مدينة طنجة. فطبعا أنا رب لأسرة متكونة من 3 أطفال وزوجة. طبعا كانت صدمة قوية جدا لي. كانت صدمة كذلك للإخوان في المكتب الوطني للشغل. فطبعا الجميع يعلم بأن المغرب فيه قوانين ودستور يدعم العمل النقابي ويسمح بتكوين النقابات داخل الشركات. إلا أن شركة ألزا بطنجة كان قرارها هو عكس ذلك. إذا تفاجأنا جميعا، تفاجأنا. كما اتصلنا كما اتصل الإخوان في القيادة بقيادة اليوم تي، كذلك اتصلوا بقيادات لي تي اف، وكان واحد التواصل، يعني تواصل قوي جدا. كان دعم قوي لي مباشرة بعد فصلي من العمل. كان مراسلات، كان دعم، كان يعني في الحقيقة كانت هناك فعاليات جد مهمة من طرف القادة ديال الاتحاد المكتب الوطني للشغل، ومن طرف الإخوان في لي تي اف. في الحقيقة نحن جد سعداء بتواجدنا هنا اليوم من أجل دراسة هذا المشكل، لكن للأسف الشديد تلقينا تعنت من طرف إدارة شركة ألزا بمراكش. فهم لم يلبوا نداء النقابة الدولية لعمال النقل، لم يلبوا نداء ودعوة الاتحاد المغربي للشغل. كانت هناك نقاشات جد مهمة طرحت في هذه الأيام هنا بمراكش. تعرفنا على مكاتب عديدة التابعة للمكتب الوطني للشغل بالرباط، بالدار البيضاء، بأكادير، بمراكش، بسلا، بخريبكا. كان تواصل تفاعلي مهم جدا، ونحن سائرون إن شاء الله في نضالنا حتى نتوصل إلى حقوقنا. والحق الأول هو رجوعي إلى العمل.